بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده معانا ريسيفر ميني معالج عالي مجهول الهوية. لا، ده اسمه ريد بوكس. ريد بوكس 900. ده ريسيفر معالج عالي من النوع الميني. الريسيفر ده ميت، مفيش اي حاجة خالص. تمام. فهنفتح مع بعض كده ان شاء الله على المباشر كده مع بعض ونشوف الدنيا فيها ايه. تابعوا معايا. رجعت لكم تاني. هنفك كده الريسيفر ونشوف. هي طبعا الحاجات دي بالنسبة لنا بتبقى طريقة الكشف بتاعتها سهلة، بس كان في ناس من المتابعين طلبوا ان ازاي الموضوع ده بيتعمل، فاحنا هنتتبع مع بعض وان شاء الله كده هنعرف المشكلة ايه ونعرف نحلها ازاي ونوصل لسببها ازاي. بسم الله. طبعا اهم حاجة عندنا تبقى الفحص المبدئي، ان احنا نبص كده نشوف في حاجة ضربة ولا مفيش حاجة ضربة. مفيش، هو الريسيفر شكله نضيف. هنجيب الافو على وضع الصفارة. احنا كده عندنا مشكلة فين؟ هنشوفها دلوقتي. ثانية واحدة. فين لما بنركب الادابتور اللمبه بتاعته بتطفى. انا مركب ادابتور عامله عندي بلمبه عشان يبقى ده تيست معايا. لما بركب الادابتور اللمبه بتاعته بتطفى، معنى كده ان انا عندي مشكله في خط ال 12. جميل قوي. خط ال 12 دوت شغال فين او بيغذي ايه؟ خط ال 12 هنبص نلاقي داخل من هنا على المنظم الجهد ده بشويه المكثفات اللي حواليه عشان يخفض لي ال 12 يخليها 5. وفي نفس اللحظه ال 12 رايحه على دايره البوست كونفرتر اللي هي دايره رافع الجهد او ما بيسمى باي سي الاشاره عشان يشغله، فيطلع لي على الابره هنا ال 13 او ال 18 بتاعه الرأسي او الافقي. يبقى عندي دايرتين شغالين بال 12 مباشر. دايره رافع الجهد، دايره البوست كونفرتر اعتذر، ودايره تخفيض الجهد اللي هي ال 5 فولت. فهنقيس المكثفات كده اللي حواليها ونشوف على وضع الصفاره. بص يا سيدي، ادي مكثف، ادي 2، ادي 3. ده في الخارج مش هيصفى. نروح الناحية التانية. ده في الداخل، ده ملف، ده مكثف في الداخل اهو. في داخل ال 12 هيصفر، دولت في الخارج مش هيصفروا، والديودات في الخارج مش هتصفر. تمام. يبقى انا كده واصل عندي ال 12 مباشر. عايز تتأكد، ادي مدخل ال 12 واصل هنا وواصل هنا مباشر اهو. تمام. اصبح انا عندي مشكله كده في دخل ال 12. كان في حد بقى قال لي ازاي احقن وازاي اقدر احدد العنصر اللي تالف. يا سيدي الفاضل، بكل بساطه يا اما هنستخدم حاجه اسمها التبخير، يا اما هنستخدم فلكس او بنزين او اي سائل. هاجي بفلكس كده على الجزء اللي هو بتاع الدخل دوت الاي سي بشويه المكثفات اللي حواليه. ادي حطيت فلكس، وهاجي هنا الاي سي اهو عشان داخل له 12 عليه فلكس، وادي المكثف والملف دول عليهم فلكس. وبعدين هجيب ادابتور كده، سلك ادابتور خارجي اهو، هركبه هنا. وهجيب الباور سبلاي، انا ظابطه على اي جهد ايا كان. انا هنا ظابط على 3 فولت اي جهد، بس المهم يكون بامبير عالي. الباور سبلاي اللي عندي دوت 5 امبير، لحد ما ربنا يكرم كده ان شاء الله نجيب حاجه ادق شويه حديثه وب 10 امبير ولا حاجه. انما ال 5 امبير ده جهد جميل جدا ولذيذ جدا. حلو يا ريس. وصلنا ارضي. هاجي بقى الكهرباء او الطرف الموجب دوت هلمس كده اكني بعمل دايره تقطيع، اكني بقطع سنه بسنه، عشان لو انا لمست كده العنصر اللي فيه الشورت هيطير
ممكن يبوظ لي تحت منه حاجات التراكات بتاعته. انما انا هلمس وعيني على الجزء اللي انا حاطط عليه فلكس هنا والجزء اللي انا حاطط عليه فلكس هنا. انا اكتشفت المكان اللي فيه الشورت، تمام. لو ما اكتشفتش المكان اللي فيه الشورت طبعا مش هغرق الريسيفر كله فلكس، لا، ممكن ترش عليه كله بنزين ولا حاجه، وبنفس الطريقه هتشوف المكان اللي بيتبخر منه البنزين بسرعه هو ده اللي فيه الشورت. لو بصينا كده، بص انا بلمس كده سنه سنه اهو. باور سبلاي طبعا في ساعه التلميذ دي بيسحب امبير عالي. نلاحظ كده اهو اهو. ركز على المكثف ده، احاول انزل لك عليه شويه. ركز على المكثف ده، هتلاقيه بيدخن شويه اهو. شفنا الدخان بتاعه اهو. هو المكثف ده هو اللي فيه مشكله. يبقى هنا الحقن عندي بيتم بأي فولت، مش مشكلة، صغير أو كبير مش فارقة، بس طبعا يفضل إنك تحقن بجهد صغير عشان لو الدايرة بتشتغل بجهد صغير ما تبوظش الدنيا. بس المهم عندي إن يكون بأمبير عالي. هنرفع كده المكثف ده. بحاول بقدر الإمكان أبعد عن البلاستيك. أتمنى نكونوا شايفين كده كويس. طب ثواني، أنا هوجع قلبي ليه؟ نرفع تاني كده. وهنيجي نحل المكثف اللي جنبه ده، نوسع لنفسنا شوية. ثانية واحدة. شغال في بنالات فمودي الحاجة الناحية التانية. هنوسع لنفسنا ونرفع المكثف اللي جنبنا ده. محدش بيجري وراك، اشتغل براحتك وعلى مهلك وأمن نفسك. كده وسع لنفسك عشان تعرف تشتغل، ما تبوظش حاجة تانية. استخدمش عافية لا في الفك ولا في اللحام
هننضف الفتحة كده بس زي الفل كده، وبعدين اقلب وابدأ ارفع المكثف. طبعا هبعد الحرارة عن الجزء البلاستيكي، هيبقى اتجاهي لبره كده زي ما انا شغال، عشان ده ما يسحش. رفعنا المكثف اهو. هنقيس المكثف كده على وضع الصفارة. زي ما احنا سامعين اهو بيصفر، ومكانه اصبح مفيش شورت، انما هو نفسه بيصفر اهو زي ما احنا سامعين كده. ثانية واحدة. يبقى هو ده اللي كان عامل لنا المشكلة. هنركب واحد غيره من اي مكان، ايا كان صحرا كان او بستان، بس المهم يكون نفس الحجم عشان يبقى امان. هناخد من هنا كده نفس المكثف، نفس الحجم، اهو. ده البايظ وده السليم. حبة فلكس ونبدأ نركب. نروح فين اهو. بهذا الشكل. يس خلاص. هنتأكد برضو بوضع الصفارة قبل ما نركب ان احنا تمام. تمام زي الفل، لا يوجد اي مشاكل اخرى اهو. لا يوجد اي مشاكل اخرى. هنجيب بقى كده الادابتر بتاعنا او حتى الباور سبلاي عشان لو في حاجة تانية تبان على طول بقى كده على وضع ال 12 على طول اهو. اظبط على 12. بسم الله. سيفر اشتغل تمام. يبقى احنا كده لبينا طلب لأحد المتابعين الكرام، اللي هو ازاي اعمل الحقن، استخدم الحقن في الوصول للعنصر التالف. ان احنا بندهن فلكس او بنحط شوية البنزين او اي حاجة اللي انت بتنضف بيها، حبة صغيرين كده، وتستخدم جهد زي ما انت عايز. يفضل يكون جهد صغير شوية بس الامبير يكون عالي. اتمنى تكون المعلومة وصلت، وما تنسوناش من دعوة بظهر الغيب. شرفتوني.